شرسه. التكوين المستمر هو تحدي كبير، وتحدي اللي خصنا نتكلموا بكل جديه، لانه هو اللي غادي يكون المستقبل. لانه الشركه والمقاولات الا ما كانتش الموارد البشريه مؤهله ومكونه باستمرار بطريقه ذكيه وبطريقه سريعه وفي وقت محدد وطرق محدده، تنضيع الوقت وتنضيع الجهد وتنضيع بزاف ديال الامور اللي ما نوليوش من بعد نقدروا باش نصحوها. التكوين المستمر هو موضوعنا اليوم. مواكبة مضمون برامج التكوين بوتيرة الابتكارات والتكنولوجيات الحديثة إذا أردنا الانخراط في عالم الغد. وعلى المقاولات أن تعيد تنظيمها بصفة مغايرة، وأن تهدي مكانة كبرى لروح المبادرة والابتكار والتجديد والتكوين، وبإثبات استقلالية لمأجورها وتطوير العلاقات التراتبية بين المسؤولين والمتعاونين، وإعادة النظر في سياسات التوظيف والتكوين والآفاق المهنية. وتجدر إشارة. التكوين المستمر يمكن أن نعتبره بحال واحد الحلقة انتفاعية الجميع يستفيدوا منها على حسب الجانب الشخصي ديال المستخدمين ولا الجانب العام ديال الشركة. وكتبقى ضروريه ان ارادت الشركه ان تحسن الاداء الاقتصادي وتضمن راسها واحد المكانه في الرياده. اذا التكوين العالي واتقان المهام غيجعل المستخدم يقوم بالمهام ديالو بسرعه اكبر، مما سيوفر الوقت للشركه التجاريه، وكلنا عارفين القيمه ديال الوقت في المجال الاقتصادي، وكذا غادي يضمن واحد الفعاليه افضل، وكلنا عارفين القيمه ديال الجوده والفعاليه في المجال التجاري. هاد جوج الامور الفعاليه والوقت عندهم واحد كيلعبوا عوامل ركيزه في هذا المجال الاقتصادي. لذلك من اجل ضمان واحد المواكبه للتحولات يجب الاخذ بعين الاعتبار العامل البشري او الكابيتال هيومان، راس مال البشري للمقاولات، والعمل على تطويره كذلك لاهميته الكبرى، لان يجب ان نهضروا مثلا على مستوى عوامل الانتاج. فبالمقارنه يجب ان نقارنوا المواد الاوليه اللي كتدخل في عمليه الانتاج، كنلقاوها انها رغم الاهميه ديالها في عمليه الانتاج، الا انها ينفع غادي نوصلوا لديك البرودوي فينال، كنوصلوا لديك المنتوج النهائي، ما كتبقاش ديك الماده الاوليه حيت صافي. ولكن بالعكس كنلقاو ديك الكابيتال هيومان واخا كيتصرف من المحرك الاساسي لهذه العمليه الانتاج، ولكن بعد انقضاء هذه العمليه اللي كيخرج المنتوج كيبقى مازال داك الكابيتال هيومان باقي كاين ما كيمشيش. وزيد على ذلك كيزيد واحد الحاجه الكابيتال ايماتيريال ديال الشركه، راس مال الاعتباري، بحيث كيراكم مجموعه ديال الخبرات والتجارب اللي غتساهم في مستقبلا الشركه غادي تولي كتقن ديك العمليه الانتاج بحال فاش غير التجربه الاولى والتجربه الثانيه، من بعد غيكون عمليه الانتاج اكثر فعاليه واكثر اتقان. لذلك في المجال البحري في المغرب وبصفه عامه في دول تكون الامور معروفه اول شيء. عندنا في التكوين في المجال ديال البحري كيعتمد على فورماسيون كونتيني، تكوين مستمر. لان حنا مثلا ما تنكونوش واحد من الاول تنكونوا رئيس كوموندو او كابيتان ديال الباقي، فكيدوز بالمراحل. وكاين عندنا دي باسريل، كاين عندنا ثاني ان واحد يقدر مثلا يدوز من الكاليفيكاسيون تاهيل التكوين. تحديدات الجوده. مفهوم الجوده اصبح يفرض نفسه في جميع العمليات التجاريه بسبب توفر العرض ووجود اختيارات بديله امام المستهلك. تنافسية المقاولات تتحدث في قدرتها على توفير منتوج يحقق المعادلة التالية: ثمن مناسب وجودة عالية تحترم المستلزمات التالية. متطلبات السلامة، خاصة المنتوجات ذات تأثير على صحة المستهلك كالمنتوجات الغذائية مثلا. التجديد المستمر في مكونات المنتوج والخدمات المرافقة. من أجل تحقيق هذه المعادلة الصعبة يتوجب على المقاولة ترشيد نفقات التسيير في أفق تحقيق ما يسمى تسميه بالفرنسية لي 5 زيرو. زيرو ديفو يعني إنتاج منتوجات كاملة الجودة في أول مرة وتفادي الأخطاء والعيوب في المنتوج. زيرو ديلي احترام مواعيد التسليم للمستهلك
والمواعيد في جميع الصفقات والعمليات التجارية. مجرد شعارات، فقد أقدمت الوزارة المعنية على تنظيم العديد من اللقاءات الوطنية والمحلية. في هذا الإطار قامت بالعديد من الحملات التحسيسية في صفوف الصناع التقليديين والتجار والزبناء، طبعا إلى جانب بلورة العديد من الإجراءات والضوابط التنظيمية التي تهدف إلى جعل ثقافة الجودة ممارسة يومية تشمل مختلف مراحل صنع المنتوج وتسويقه واستعماله. ففي هذا الإطار فقد سارعت وزارة الصناعة التقليدية وعبر مراحل متعددة إلى وضع علامات جماعية للتصديق بالمكتب المغربي للملكية الصناعية والتجاري، حيث تم إنجاز العشرات من العلامات، منها على الخصوص مضمون الذي أحدث في الطاجين والبلغة المغربية والسرج التقليدي المغربي وزربية الرجال والزربية الرباطية وغيرها من العلامات التي ستمكن من التعريف بمنتوج الصناعة التقليدية. تجاوز عدد الأجراء فيها 50 أجير، لا بد ملزم عليها باش انها تكون ما يسمى بلجنة المقاولة. لجنة المقاولة تيكون عندها واحد الطابع استشاري، التركيبة ديالها تركيبة مكونة من ممثلين في الإدارة وممثلين ديال اليد العاملة ومندوبين الأجراء يتم انتخابهم من ضمن مندوبين الأجراء الموجودين في المؤسسة. لكن تتبقى المفهوم ديال ومن بين الاختصاصات اللي موجودة عند لجنة المقاولة، الاختصاص ديالها هو أنها تشرف على العملية ديال التكوين المستمر وديال الحكومية. مؤشرات الممارسة العملية الواقعية، أنا كمفتي الشؤون ما عمرني شخصيا عرفت ولا تناهى إلى علمي بأن اللجان المقاولة المكونة هنا في الحوسمة، لأن عندنا مؤسسات مهيكلة استطعنا من خلال التدخلات ديال مفتشين الشؤون نهيكلوا ونساهموا في هيكلة العديد من المؤسسات اللي كيتجاوز فيها عدد العمال. واحد العداد ديال الطرق، هي الحوسمة الحمد لله غادي يكون عنده الطريق الساحلي، غادي الطريق تزاماجي، الطريق جوي موجود والطريق بحري موجود. الحمد لله الشباب متكونين، كاين الاطر مهمين، كاين الادارات وكاين شيء كبير خصوص الامتياز اللي تعطينا هنا الحوسمة. خصنا نفتخروا بهذه الالتزامات. شوفوا غير الزلزال هنا من 2004 لهنا شنو توقع في الحوسمة الاخوان. خصنا زعما حنا خصنا نفتخروا بهذا الشيء حقيقه. ما بقانا ما نقول الله يخلينا سيدنا في هذا الدعم اللي عطانا الحوسمة، عطانا واحد الامتياز كبير للحوسمة. خصنا حتى حنا نشدوا شويه، نوقفوا شويه على رجلينا، نتعاونوا كما قلت لكم قبيل.